أحسن الله إليكم. هذا سائل يقول: كيف ينمي الإنسان خوف الله في قلبه؟ أعظم أمر قراءة القرآن بتدبر بفهم. وأنا أقول يا إخوة، هناك فرق كبير بين أن نقرأ السورة ونحن لا نفهمها مع أن نؤجر على القراءة، وبين أن نقرأ السورة ونحن نفهمها، ندرك معانيها، تؤثر تأثيرا عظيما في قلوبنا. وهذا ما ترونه عندما نقرأ التفسير ونسمع التفسير. فرق كبير جدا بين سماعك للسورة وقد عرفت تفسيرها وبين سماعك لها وأنت لا تعرف تفسيرها. فأعظم أمر يزكي النفوس وينمي الخوف في القلوب، الخوف المحمود، هو قراءة القرآن بتدبر.